سبحان الله الزاجل والشواهين نفس المواصفات الجسمانيه. صدر عريض قوي وعامل زي القصيفه. الرتبه الصقريه، الرتبه كلها متسميه على اسم الصقر لان هو قمه في كل حاجه فيه. في اكبر، في انواع تانية اكبر. هو ده نسر ولا ده مش دي فصيله بين النسور. هنقول بقى الكلام ده كله. اخبارك؟ شلونك دكتور حجاج؟ والله تشرفت انا فيك. من امس كان اول اقتراح انه يعمل في هذا الملتقى انه نجيب دكتور بيطري علشان يقدر يعرفنا بالاشياء اللي تنقصنا عن الصقر هذا، لان الصقر هذا راح نربيه ونستانسه وله مراحل بالتربيه والاستئناس. فانا بشوف هو عن الامراض وما امراض وكذا. فكره سريعه. اهم شيء الوقايه من العلاج. وقنطار وقايه خير من 1000 مدري ايش، قنطار مدري ايش، درهم وقايه خير من قنطار من العلاج. انتايه ولا لا انتايه. الذكر بيبقى اصغر في الوزن. ده حرف اساسي في اللغه الهيروغليفيه، حرف الميم في اللغه الهيروغليفيه. الكتابه الهيروغليفيه. البوم القزميه احنا 3 انواع بالبوم مقيمين في مصر، البومه القزميه والبومه الحظائر والبومه العقبيه. يا باشا ما تغلاش عليك. طلبك وجالك لحد عندك. دايما البوم رجلين ريش شعر اللي فيها ريش عشان دي تقيله، ان هو عشان القوارض وكده لما بيجي يصطادها بتعض وكده، فدي نوع من انواع الحمايه. يقول ان الصقر هذا تبلغ حده نظره زين 8 اضعاف نظر الانسان العادي، ولذلك الصقر عندما يفكر في اصطياد الفريسه ويرى الفريسه من بعد زين يفكر كيف انه سوف يكون خطه استراتيجيه للهجوم على هذه الفريسه والانقضاض عليها، وانه يقدر يوصل لها ويمسكها مع المحافظه على سلامه الصقر. الصقور في البريه تبيض في السنه مره واحده او مرتين. عدد البيضات من 4 بيضات زين، ويتم احتضانها من قبل الزوجين الذكر والانثى، ودائما انثى الصقر اكبر من ذكر الصقر. استئناس الصقر وتدريبه وهي تمر 3 مراحل. هذا سؤال ممتاز جدا زين، وسؤال يرجعني في الماضي في حياتي من زمان، من قبل تقريبا حوالي 18 سنه. لا تنسون انه الصقور هذه موجوده في التوازن البيئي اللي احنا نعيش فيه، يعني موجود بشر، موجود حيوانات بانواعها واصنافها، كل واحد يعتمد على الاخر بالتضامن الاجتماعي فيما بينهم. طب الصقور عامة أو طب الطيور الجارحة هو طب وقائي من الدرجة الأولى. الصقر أو الطائر الجارح لما بيبان عليه المرض معناها إن إحنا دخلنا في مرحلة كبيرة قوي وخطر قوي. الصقور دايما أو الطيور الجارحة عامة بتحاول تداري مرضها. لو في الأول الدنيا ابتدت تبوظ وأنا مش واخد بالي ومش شايف ومش عارف، لما بتبان الحاله ده معناه ان احنا اتاخرنا، لان تدريبه هيبقى بالتغذيه، صحته العامه بالتغذيه، هتعلمه يصطاد هيبقى بالاكل. ده السؤال حتى على الفيسبوك تلاقي ايه حاطط لك صوره ايه ده رياض تمام، الباع بكام ده؟ انا مسكته بتاع الباع بكام؟ يا عم اكله همبرجر. العلامات اللي على الصقر بتبان تقول لي الصقر ده سليم ولا مش سليم. لو انا رايح ابص على الصقر اخد صقر، ايه مميزاته الطبيه اللي ابص عليها؟ مفيش حاجه اسمها لا والله على السنه مسافر اسبوعين اجازه تمام، لا ده من ضمن مسؤوليتك. لو انت هتسافر، لو انت بتسافر كتير ما تجيبش صقور، طير بميزان تمام، والميزان ده مش هزار. في امراض اللي هي بنعتبرها الاساسيه، دي ميزه لحم الارانب تمام. لحم الارانب مفيش امراض مشتركه بين الثدييات والطيور. اولا ممكن تسمم الطائر، ثانيا ممكن تحرق، ممكن يعني في طيور بتتحرق اللي خاصه بتحرق عشان كده تنصح الصقرين يقولوا لو هيجمد بالطريقه ديت يذبح. لا انا رايي اي حد ممكن يشتري طائر جارح، ودي مشكله كبيره جدا. بيجيب الجارح وبعد كده يبدا يسال
هل انا اتعامل معاه ازاي؟ مجموعه خرافات كتير جدا ملتصقه بالهوايه وبالطيور من قديم الازل. تعالوا نشوف معامله البداوه للطيور. مفيش طير بيجي للتصوير، مفيش طير بيجي لحب الاقتناء. يعني انا مثلا لو مفيش صقور، مفيش عقبان، عند العصافير دي هتنتشر وهتكتر جدا، هتبدا تاكل محاصيل البشر بيزرعها. القوارض عند البوم ده بيحد منها، بيحدد اعدادها في الطبيعه. الطيور الجارحه تعتبر على قمه السلسله الغذائيه، هم نهايه الامراض. تعال نتكلم على مثلا اي الصقر ده لما بيجي يصطاد ما بيدورش على اقوى فرد في القطيع مثلا، بيجي يدور على الحمامه اللي هي شويه شرد عن الشرد، ضعيفه. الطيور الجارحه دي في الطبيعه مناعتها عاليه جدا جدا، يعني النسور بتاكل جيف، بتاكل لحمه جيف وما بيجرالوش حاجه وعادي. الهاوي مش مجرد ان هو يشيل الصقر ده، لا، انا عايز الصقر ده يكون متواجد. الصقور يا جماعه في مصر كانت موجوده في اهرام الجيزه، يعني الجبليات والوكريات في فتره من الفترات كانت موجوده لغايه اهرام الجيزه متواجده وبتصطاد وموجوده. الاعشاش نبدا مراقبه اعشاش، مراقبه اعداد، نتفاعل مع الصيادين. احنا طبعا في الفتره دي احنا لسه بنكون الهوايه، لسه الهوايه في مصر كتنظيم لسه بتتكون. هنرتقي بالهوايه يبقى لازم كلنا على راي واحد، لازم يبقى في خطه سنويه، لازم في اجتماعات دوريه. اللي هو بيحب الطير فعلا، اللي بيراعيه فعلا، اللي هو داخلها حبا في الصحراء فعلا. سباق يسووه في اسكندريه في البرج. والله بص يوم شفته والله مفاجاه كان عظيمه بالنسبه لي. التجمع عموما ذات نفسه، احنا مش هنتكلم على السباق والرياضة. التجمع ذات نفسه بحد ذاته كان يعني طفره. عايزين الناس تبتكر شيء جديد. يعني اتعمل سباق ونجح، السباق نجح اصلا، اتعمل تجمع ونجح. انا سعيد جدا بوجودكم كلكم، جمعيه القناص وجمعيه حمايه الطيور البريه والشيخ خالد اللي شرفنا النهارده، والحاج رزق المحمودي اللي جاي معايا النهارده بيمثل البداوه في مصر، وكل اللي موجودين انا بشكركم على حضوركم. طبعا الشكر الكبير للباشمهندس احمد طبعا مكانكم والله يا جماعه، شرفتوني ونورتوني والله. الله يخليك. مش جديد على كابتن احمد العجاج. ربنا يخليكم يا جماعه. مش غريبه عليك والله، من قريب الف شكر يا جماعه لحضوركم، وان شاء الله